يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، سبحان الأول بلا سبحان الآخر بلا نهاية، سبحان من له في كل شيء آية تدل على أن فرد صمد دائم على الدوام لا إله إلا الله سبحان من رفع السماوات بغير عمد سبحان من بسط الأرض على ماء جمد سبحان من قسم الأرض ساق بين عباده ولم ينس من فضله أحد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله هون عليك ولا تجنح إلى مللي هون ولا تجنح إلى مللي وحسن الظن إن أخطأت في عملي وفي أمورك كن منا على أملي وحط في بابنا ما شئت من ثقلي فبابنا كعبة من حله أمنا كم مستغيث بلطف العفو نسعفه ولا إذ بجميل الجود نتحفه كم مستغيث بلطف العفو نسعفه ولا إذ بجميل الجود نتحفه وإن عراك بلاء نحن نصرفه وإن أصابك ضيم نحن نكشفه وكل أمر يرى صعبا يهون بنا أبشر بيسر أمور أنت سائلها
أبشر بيسر أمور أنت سائل بها ولا تجزع ولا وسائل ما وكن أمينا فإن الله كافلها ولا تخف من ذنوب أنت حاملها ففي القيامة أبشر بشفاعتنا يا القوي وأنا الضعيف من للضعيف سواك إلهي أنت العزيز وأنا الذليل من للذليل إلهي أنت القادر وأنا العاجز من للعاجز سواك إلهي أنت الغني وأنا من للفقير سواك الصلاة والسلام عليك عليك يا المذنبين شفعك الله الصلاة والسلام عليك يا من إذا سجدت يتجلى الله صلى الله عليك عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة
حي على الفلاح. الصلاة خير من النوم، الصلاة خير من النوم. الله أكبر، الله أكبر، لا والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعث اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.